الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله ما في السماوات وما في الأرض. يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول. الله أكبر. نعم يا حبيبي الله أكبر. وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. الله أكبر.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. ما شاء الله. والله يحب المحسنين. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت لا حبيبي حبيبي. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين ما شاء الله مفتي وجهك وليت ان دبائر سبحان الله. والله يحب المحسنين. والله يحب المحسنين. ما شاء الله ما شاء الله. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا احسنت يا مولانا. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله
ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. جيد جيد ما شاء الله. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن وأجملت أحسنت يا شيخ. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. يا شيخ. أحسنت أحسنت. ما شاء الله ما شاء الله. حياك الله. خالدين فيها ونعم أجر العاملين. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة
الله حياك الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والضحى والليل إذا سجى نعم الله ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى طارئة الألباس طارئة الألباس نار التكبير ما شاء الله ما شاء الله مش عادي والله عبد الرحمن ولسوف يعطيك ربك فترضى ايوه صلى الله عليه وسلم صل عليه ألم يجدك يتيما فآوى يا عيني عليك ووجدك ضالا فهدى فنان يا فنان ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله